السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جبت لكم 7 ديال السيارات ممتازة للبيع. هاد السيارات اللي معنا اليوم اغلبية ديالهم موديل قديم ولكن رخاص في الثمن. الا كنتي كتقلب على شي سيارة جديدة نوفو فهاد الفيديو ما مخصصش لك اخويا، مخصص الناس اللي عندهم ذوي الدخل المحدود وبغاو شي سيارة رخيصة على قد الحال، واخا يكون الموديل ديالها قديم شوية. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير باش نتعرفوا على هاد السيارات وعلى الرقم الهاتف. ولا كنتي ما مشتركش في القناه دخل اشترك معنا، فعل زر الجرس، دير واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا. هاد السياره الاولى اللي معنا داسيا لوغان موديل 2006، سياره ايسونس 8 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 650 درهم. فيها الصباغه ديال الدار، زاج الكتريك، فولون اسيستي. السيارة كتواجد بسيدي سليمان القنيطرة. الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة غادي نخليه في صندوق الوصف أسفل الفيديو. كما كتشوفوا السيارة باقا نقية، والثمن هو 38 ألف درهم وقابل للنقاش وللمفاهمة. ودابا ندوزو البيجو 309. هاد السيارة موديل ديالها 1991، بلاد مازوط، فيها 7 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبة السنوية 700 درهم 14,000 ريال. فيها الزاج إلكتريك، فيها باتري جديد، كتواجد ناحية سبت كزولة إقليم آسفي. مولاها تيقول السيارة نقية، كلشي فيها مزيان، موتور نقي. والرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف أسفل الفيديو. أما الثمن اللي جات بها هاد السيارة هو 27 ألف درهم، 2,140,000 ريال، والثمن قابل للنقاش وللمفاهمة. والرقم الهاتف في صندوق الوصف. كما كتشوفوا السيارة من الخارج فيها الصبيغة مزيانة، واللي بغات السيارة الله يسخر ليه. ودابا ندوزو البيجو 205. هاد السيارة جات بواحد الثمن مناسب الخوت، ثمن رخيص. موديل ديال هاد السيارة الخوت 88، بلاد ايسانس، 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 350 درهم. كتواجد مدينة الدار البيضاء. الرقم الهاتف ديال مولا نخليه في صندوق الوصف. فيها صبيغة مزيانة، موتور فيها مزيان باقي نقي. ثمن مناسب في هاد السيارة الخوت، سيارة ديال الدرويش، ايكونوميك اقتصادية، بياس موجود ورخيص. من ارخص البياس الخوت هو ديال بيجو 205، سوبر 5، فيات اونو، بيجو 309، ليرناف. هاد السيارات كاملين اقتصاديين وديال الدرويش، يقدر اي واحد يبدا بهم اللي عنده شي مليون وشي شويه حتى ل2 ديال المليون. هاد السياره الخوت كيطلب فيها مولاها مليون و120، يعني 16,000 درهم. ثمن الخوت مناسب في هاد السياره. واللي بغات السياره الرقم الهاتف في صندوق الوصف. ودابا ندوزو لداسيا سانديرو. هاد السياره ايسونس جات بثمن مناسب، موديل 2011، نص عمارة، فيها الزاج الكتريك القدام، فيها الصباغة ديال الدار، موتور باقي فيها مزيان، 6 ديال الخيل، وكتخلص 350 درهم فقط في الضريبة السنوية. واللي بغات السيارة الخوت كيطلب فيها مولاها 48 ألف درهم، 4 ديال المليون و160 ألف ريال، والثمن قابل للنقاش وللمفاهمة. والسيارة كيقول جامي اكسيدونتي. صبيغة فيها ديال الدار، بنوات جداد، فيها فولون اسيستي، الصالون باقي نقي كما كتشوفوا في الصور. واللي بغات السيارة الخوت راه ايكونوميك اقتصادية. والرقم الهاتف في صندوق الوصف اسفل الفيديو. دابا ندوزو لفيات باليو. هاد السيارة مونتاج طاليان، ايسونس، موديل زوين فيها الخوت، موديل 2002. اخر موديل في الفيات باليو هو 2003. بالنسبه للمونتاج طاليان من 2004 حتى 2008، مونتاج برازيل. هاد السياره ايسونس وكتخلص في الضريبه 350 درهم وريقات صغار، 6 ديال الخيل، فيها موتور صغير ايكونوميك اقتصادي.
البياس ديالها موجود ورخيص، بنوات فيها مزيانين جداد، الصبيغه فيها مزيانه، لومبان فيها قليله الخوت بالنسبه لليسونس. والثمن ديال هاد السياره الخوت هو 30,000 درهم، 3 ديال المليون. ثمن قابل للنقاش وللمفاهمه. والرقم الهاتف نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. بالنسبه للخوت لهاد السياره فراها ممتازه ورخيصه. دابا ندوزو الرونو كليو ايسونس، فيها موتور 1.2، 6 ديال الخيل، وكتخلص 350 درهم. وريقات فيها صغار. اغلبيه ديال السيارات اخوت اللي جبنا اليوم كلهم في مريقات صغار ايسونس، تيخلصوا 7000 ريال في الضريبه السنويه. 6 ديال الخيل، فيها موتور ايكونومي اقتصادي الخوت 1.2، موديل 2003. فيها الصباغه ديال الدار، فيها الزاج الكتريك، فولون اسيستي، فيها جوانت الومنيوم. والثمن هو 39,000 درهم قابله للنقاش وللمفاهمه. اليوم جبت لكم بيجو 205 مازوت باقا نقيه كما كتشوفوا في الصور. السياره باقا مليحه، كلشي فيها نقي، كلشي فيها جديد. تبعوا معنا الفيديو حتى الاخير باش نتعرفوا على هذه السياره الممتازه واقتصاديه في الوقود. الا كنتي ما مشتركش في القناه دخل دابا اشترك معنا في القناه، فعل زر الجرس، دير واحد لايك وخلنا شي كومونتير مزيان، وتبع معنا الفيديو حتى الاخير. هاد السياره موديل 1985، الديوانه 1992، فيها 6 ديال الخيل، وكتخلص في الضريبه 700 درهم. سياره مازوت، فيها الصبيغه نقيه كما كتشوفوا في الصور، بنوات جداد، جوينطات ملاح، موتور فيها مزيان، الوريقات فيها خالصين. سيارة نقية ايكونوميك اقتصادية، ما كتكونسوميش بزاف، واحد 4.5%. صالون فيها نقي، كوسانات نقيين كما كتشوفوا في الصور. فيها الزاج الكتريك، وكتواجد بمديونة. واللي بغى هاد السيارة الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو، كذلك الرقم الهاتف ديال القناة ديالنا بالنسبة للناس اللي بغات دير اعلان، تصور السيارة ديالها وتبعتها لنا على الرقم الواتساب. والثمن اللي طالب فيها هو 28,000 درهم، 2,160,000 ريال. والرقم الهاتف في صندوق الوصف، والثمن قابل